بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نتكلم في حلقة اليوم عن ثمرات الخلاف وفوائده. أيها الإخوة الكرام، للاختلاف فوائد عديدة وثمرات كثيرة، من أهمها رفع الحرج ودفع الضيق عن الأمة. جاء في حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اختلاف أمتي رحمة. وهذا الحديث وإن كان إسناده ليس بذاك، إلا أنه تغني شهرته عن إسناده، حيث ذكره كبار أئمة الحديث أو أئمة من كبار أئمة الحديث، منهم الإمام أبو سليمان الخطابي، أول شارح للبخاري وأول شارح لسنن أبي داود، ومنهم الإمام الحافظ الكبير والعلامة الشهير الحافظ أبو بكر أحمد ابن الحسين البيهقي، وذكره أيضا الحافظ السيوطي. وهذا الحديث وإن كان كما قلت سنده ليس صحيحا، إلا أن معناه صحيح، فقد جاء في معناه آثار كثيرة عن أئمة كثيرين، منها ما رواه الحافظ أبو عمر ابن عبد البر رحمه الله في كتابه جامع بيان العلم وفضله وما ينبغي في روايته وحمله، عن الإمام الجليل والتابعي الكبير الثقة الحجة الإمام وأحد فقهاء المدينة السبعة، الإمام القاسم بن محمد ابن أبي بكر الصديق رضي الله عنه، حيث قال: لقد نفع الله باختلاف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في العمل، لا يعمل الرجل بعمل واحد منهم إلا رأى أنه في سعة، ورأى أن خيرا منه قد عمله. وأخرج أيضا الحافظ أبو عمر ابن عبد البر عن التابعي الجليل والفقيه الكبير والخليفة الراشد أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه، أخرج عنه أنه قال: ما أحب أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يختلفوا، لأنه لو كان قولا واحدا كان الناس في ضيق، وإنهم أئمة يقتدى بهم، فلو عمل عامل بقول أحدهم كان في سعة. وأخرج أيضا عن الفقيه الكبير وأمير المؤمنين في الحديث سفيان الثوري، وهو إمام كبير كان معاصرا للإمام أبي حنيفة، أخرج عنه أنه قال رحمه الله: إنما العلم عندنا الرخصة من ثقة، أما التشديد فيجيده كل أحد. وأختم هذه الثمرة بما جاء في صدر كتاب المغني للفقيه الكبير أبي محمد عبد الله بن محمد بن أحمد بن قدامة المقدسي رحمه الله في كتاب المغني، وهو كتاب جليل في الفقه الحنبلي بل في الفقه المقارن. قال بعد الخطبة: أما بعد، فإن الله عز وجل بفضله ورحمته جعل في سلف هذه الأمة أئمة من الأعلام، مهد بهم قواعد الإسلام وأوضح بهم مشكلات الأحكام، اتفاقهم حجة قاطعة واختلافهم رحمة واسعة. هذه هي الثمرة الأولى. والثمرة الثانية امتلاء الشريعة بالحلول المختلفة لكافة المشكلات التي تواجه المسلمين في مختلف البيئات. فمن المعلوم أيها الإخوة أن الإسلام دين عالمي يخاطب جميع البشر في مختلف البيئات.
قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال أيضا: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. إذن فما دام الإسلام دينا عالميا يخاطب جميع الناس، فمن المتوقع أن يدخل فيه بيئات مختلفة، وهذه البيئات المختلفة ينتج عنها عادات مختلفة. ولو كان الإسلام قولا واحدا لنتج عن ذلك ضيق وشدة لا تليق بسماحة الإسلام ويسره الذي وصفه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم به، حيث قال: وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال عليه الصلاة والسلام: بعثت بالحنيفية السمحة. أيضا هذه الثمرة الثالثة تعود إلى الأولى أيضا مثل الثانية، وهي امتلاء الشريعة واستيعابها استيعابا تاما لكافة قضايا العصر، وبذلك تكون الشريعة متطورة مرنة تستوعب القضايا المتجددة، وبذلك يكون الإسلام متطورا بتطور الزمن، ولا يكون متحجرا لا يليق بركب الحياة، لا يواكب ركب الحياة. هذا، وقبل أن أغادركم أطرح عليكم سؤالا، وهو: ما هي ثمرات اختلاف الفقهاء؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.